السلام عليكم صحاباتي خياتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وصحاح ومهنين. وقت ما طلع عليك هذا الفيديو اختي العزيزة، ان شاء الله يلقاك كلك طاقة ايجابية ونشاط وحيوية و moral ك طالع، قولي امين. البنات مع الشتيوه هذه والبرد، هذا الشربات وقتها، هذا العصير المنعش اللي ما تقيسك لا la grippe، ما تحكمك حساسية، ما تسعلي، على ضمانتي جربيه غير بحبه تشينه ولا زوج حبات تشينه. يعني الا كانت عندك حبه كبيرة ديري حبه كبيرة و pot تاع ياغورت وارواحي كيف كيف نجربوها. درتي لي j'aime، خلي لي تعليق شباب وباذن الله تزهالك الايام. شوفوا البنات، عندي زوج حبات تشينه، انتي الا كانت عندك حبه كبيرة الله بالطبع، surtout ديك الملحمة الحلوة اللي فيها الماء، واش نقول لك، روحي يا اختي العزيزة غسليها مليح مليح ورابيها، ما تلحقيش لهذيك الجلفه البيضاء هذيك باش ما ديرلكش المروره. رابيها bien في الرقيق، نحي لها هذاك ال zeste تاعها. وبعدها واش ديري؟ احكمي قشريها عادي. شوفوا ديريها في récipient، الا عندك ال bras راكي تخدمي بال bras، ما عندكش ديري robot، blender، hachoir. l'essentiel نشربوا الشربات تاع تشينا وما نمرضوش la grippe. voilà، انا درت في l'hachoir، انت تحبي ديريها في الباسينه، في récipient، ومن بعد رحي بال bras، دبري راسك. هيا درت لهنا المرحلة الاولى، رانا متفاهمين. غسليهم، رابي ال zeste هذاك ديريه في بجهه، ومن بعد نقي التشينات تاوعك، نقيهم، نحيلهم هذاك لا فيها العظم، نحي العظام، لا فيها هذوك الخيوط اللي يجوا لداخل نحيهم، هاكي على بالك. نسحقو تشينا براج هكا صافيين. هذه تشينا هايلة حلوة وملحمه، هذيك معمرها ما هايلة. l'essentiel جربيها surtout لوليداتك مع الصباح، عطيهم مع الصباح، عطيهم في الليل. l'essentiel n'évitons la grippe والسعلة هاكو على بالكم. ربي ان شاء الله نقولوا الله لا يبليكم بيها، صعيبة صعيبة وواعره. alors هاي ليك قسمتها، قطعوها هكا morceaux morceaux ونحو كامل هذوك اللي قلت لكم عليهم وديروهم لداخل. من ابن واروع الوصفات تاع الشربات تاع التشينا السهلة الاقتصادية اللي راكي راح تجربيها، surtout لا جيتي من النوع اللي تحب دير حاجة بيدها هكا البنات، وتخرج لك كمية لاباس بيها، قريب 2 ريتلات، قريب 2 ريتلات. البنات بردي قلبك. البنات الا لحقتي لهنا la vidéo للدقيقه هذه اللي رانا فيها، اختك العزيزة تسحق ال j'aime وتسحق commentaire شباب و partager الفيديو الا حبيتي، ولا عجزتي كامل خلي لي غير تعليق شباب وديري لي j'aime، ربي يرضى عليك ان شاء الله. voilà كمل كامل زوج حبات هي وشنو كامل. ومن بعد نجيب هذاك ال pot تاع الياغورت، فرغوه لداخل وخلطي. لا كنتي مزروبه خليها هاكي ديريها ليه ليه، ولا ما كنتيش مزروبه خليها واحد 10 دقائق، هذوك السكر وهذيك الياغورت وهذيك التشينه تطلق على بعضها، ومن بعد كملي خدمي. ولا كنتي مزروبه الله غالب ديري direct، ديري ال pot تاع الياغورت هذاك فرغيه وبقاي تخلطي ال zeste تاع التشينه، ال pot تاع الياغورت وكاس تاع السكر، كاس تاع السكر، ال zeste، وزيدي لها ال pot هذا تاع الياغورت. يعني شتو واش درنا؟ زوج حبات تشينا نقيناهم بالطبع، ال zeste تاعهم المبشور هذاك درناه، درنا البراج تاع تشينا، درنا pot تاع الياغورت ذوق الخوخ. البناته ما ديري حتى goût، ديري خوخ هكا، وكاس تاع السكر، وبقاو تخلطوا فيها هكا، تخلطوا تخلطوا. قلت لك لا ما كنتيش مزروبه خليها شوية تطلق العصاره هذيك وهاكو على بالكم واحد الريحة، ولا كنتي مزروبه يا اختي العزيزة اخدميها، ديري معاهم كاس تاع الماء ورابي كلش. هذه بالنسبة للمرحلة الاولى، ديري معاهم كاس تاع الماء ورحي ارحي، ولا ديري بال bras. انا كانت تكسر لي، c'est pour ça ما درتش فيه. هاولي كيفاش يجي كي خليته شوية، انايا درت له كويس تاع الماء ورحيته شوية. l'hachoir هنايا بداو ترحو بالعقل هكا. هنا رحيتو، جبت صفايه، جبت كي الشاطره، جبت هذه الصغيرة. ما خرجتش عليا وما حبيتش نستنى، direct جبت كسكاس. واللي عندها passoire كبيرة يعني صفايه كبيرة ديري فيها سلكي حوالك. انا جبت direct هنا كسكاس وصفيتها هكا. واش ندير هنا؟ فوق هذاك الكسكاس وهذاك الخليط نزيد كاس ما واحد اخر ونبقى نحك هكايا باش يهبطوا هذوك الشوايب تاع من الفوق تاع التشينه، يزيدوا يهبطوا. زدت كاس واحد اخر، troisième. شوفي، هي la recette ديري 3 كيسان تاع ما، بصح اذا شتيه ثقيل، انا كي دقتو حسيتو كشغل ثقيل بزاف، زدت له كويس الرابع. انتي لا شتي ذوقي، ديري 3 كيسان وحبسي. شو عجبك الحال اللهم بارك. شفتيه شوية ثقيل، زيدي له كاس ماء يولي 4 كيسان تاع الماء، يروح حتى ل5 كيسان. فهمتوني؟ كل وحده كيفاش تحب ال goût. بقى نخلط هكا فيهم هكا صفوها. وكيما قلت لكم ال goût يرجع لكم، تحبي دوقيها خصتها كاس ماء زيدي لها، شفتيها هايلة خليها وبصحتك. ديريها في des verrines ولا عفوا في les carafes فات ولا كيسان ولا دبري راسك اختي العزيزة. l'essentiel شوفوا القوام تاعها، انا عجبني بزاف، جات هايلة ومليحه، عفايس هكا تاع vitamine C ولا كامل ملاح، surtout في الشتا هكا خدمي حاجة في الدار يعني ماهيش طبيعية 100%، mais حاجة تاع الدار وعلى بالك كيفاش تخدمت. هاي لك انا نديرها في الكامي هذو les mini carafes تاوعي. شوفوا حبيتكم برك تشوفوا. هنا زدت لها انا كاس ما، كلش راح تروح لك بين 4 كيسان حتى ل5 تاع الماء، ومن ذاك على حساب التشينه تروح لكم من 3 ل4. فهمتوا؟ دوك ال goût يرجع لك، تحبي ديري 3 كيسان تاع الماء وتذوقي، حبي 4، ومن ذاك تروح لكم حتى ما قلت لك. شوفوا اللون، والله غير انا كلش واللون عجبني، اللون وال goût البنه ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تجربي الوصفة وتخلي لي اهم حاجة تعليق و j'aime باش نزيد ن partager معاك بزاف وصفات ان شاء الله لرمضان ولا هكا في يامات تكون فيهم الشتي. والله الله، شوفوا لي اللون وشوفوا لي القوام. انا التشينه تاعي كانت حلوة، زوج حبات هذوك تاع التشينه كانوا بزاف حلوين هايلين عليها اللي نعم. انا نخليكم ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله نشوفوهم واجد. شوفوا لي البنه تتكلم، منظر روعه. ديريه، انا كنت درتو هكا تعشينا بصحتنا وحكمنا carafe هكايا في الميني وتفرجنا l'équipe nationale، روعه. même كي تعيطي هكا ويماركو البيت وتعيطي البحه ما كاش. شمن الله ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع نهار اليوم. تلاقاو في فيديوهات واحد اخرين عصائر ام سيرين لبنان. هذا ما كان.